صار لي ساعة انتظرك، وين صرت؟ جيب لي كلاس شاي. ما مشتغل لي بلوكة واحدة، يريد مني شاي، مستهتر. ولك انا ما سويت شيء غلط، طلبت من عنده شاي. استعجل لي، انتظرك رحمة لوالدك. ايه؟ جوعان، اريد اكل. غير هذا ما شايف شلون ابو البيت. اقول له شلون يبنون البيت صلب. انتظرك حبيبي. يا الله، السلام عليكم. عليكم السلام. وين شغلك هذا مو؟ ايه. صار. استاذ، هذا على الارض، على الطول. عالطول عالطول. صار. هاي دي هسه موديلات كلها على الطول، لازم تفلشنا ذني. شو مسوي هذا؟ من اشتغله؟ من اشتغله؟ ايه، هسه راح يبدي الشغل، هسه فول ما شاء الله. انت لو جايب من اول مره علي كان خلصته. هذا اللي اشتغل لك اشتغله غلط. اعطيني مجال بالله. استاذي، هسه خلاص ما نقدر نكمل فوقها، عما يبس دي باكر، يلا يبس. انطيني يومياتي مقدما، باكر اجيك ان شاء الله، لان واحد يطلبني فلوس، اخذت منه حمامه، يطلبني 30,000. يا ريت لو تنطيني فلوس. رحم الله والديك. هذول ما يدورون شغل هندسي، يريدون شلون ما كان. She needs some milk.